الله. إحسان، إكرام، إطعام. تفضل يا حاج، تفضل يا زلمة. برياني فري، عجاب. حقي تفضل. برياني. سفري. سبيل الله. إحسان، إكرام، سحور يا حي. تفضل يا حي. تفضل يا أخي، تعال سحور، تعال. برياني. حجي حلال. كان فري، برياني فري. ورو كيكو في سبيل الله. تفضل يا حي. تعال يا أختي تعال.